بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم أعزائي في قناتي، قناة وصفات وروتينات تنفعك. كما شفتوا أعزائي راح اليوم ندير معاكم وصفة المقيرط نتاع رمضان. تقدروا ديروه كمشروع مربح ولا تزينوا به الطاولة الرمضانية للسهرات. كما راكم تشوفوا أعزائي، أول حاجة واش عندنا 2 كيلات ونص نتاع سميد رقيق اللي نخبزوا به العادي، ونصف كيلو سميد متوسط كما راكم تشوفوا نص بنص. راني نعمر في الكاس سميد الخشين هذايا المتوسط، عفوا راح نزيد شوي في الكمية على النصف. هنايا كأس إلا ربع من الزيت. راح ندير المواد الجافة في الإناء نتاعي ونبدأ نخدمه في المقيرط. ضفنا 2 كيسان نتاع السميد والنصف الآخر الأكثر زدناه. هنا درنا رشة نتاع الملح، ورايحين نديرو رشة نتاع لافاني، نصف ملعقة صغيرة. نخلطوا المواد الجافة مع بعضها ورايحين نزيدولها الزيت. هنا رايحين نبداو نضيفوا الكاس إلا ربع نتاع الزيت ونخلطوا المزيج كما راكم تشوفوا. بعد ما خلطنا المزيج نتاعنا رايحين نجيبوا ماء الزهر، نديرو نصف ماء زهر والنصف الآخر ماء عادي، نلمو به العجينة وما نعجنوهاش، نلمو فقط. هنايا درتها في كيس بلاستيكي وخليها تريح. بجهة أخرى راح نجيب التمر نكون نقيتو، تقدروا تطحنوه تنقوه بعد تطحنوه بيجيكم هشيش. هنايا عندي ملعقة صغيرة نتاع زبدة، واللي عنده زيت يدير زيت ما كاش مشكل. وهنايا رشة نتاع قرفة، اللي يحب يزيد القرنفل يديرو، واللي ما يحبش النكهة تاع القرفة يقدر يستغنى عليها. ورايحين نعجنو بالماء الزهر. هاي درتهم حرابيش وخليتهم. نحيت القليل من العجين ورايحين نديرو في وسط التمر كما المقروط العادي. هنا أعزائي بعد ما يوجدوا لازم يكون المقروط حامي والعسل بارد كما راكم تشوفوا في هذه الحالة. نلوح فيه ديريكت من الزيت للعسل. الحاجة الزينة في المقيرط هذا انك ما تحكمش في الشكل نتاعو، تقدر دير اي شكل وزيد الحبات مش شرط يكونوا نفس الحجم مع بعضهم، مش كما الشكل الاخر نتاع المقروض اللي نديروه العادي. في الأخير أعزائي هذه هي النتيجة النهائية لوصفة نهار اليوم، إن شاء الله تكون نالت إعجابكم. ما تنسوش أعزائي ديروا جيم واشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. مع السلامة.